تفضل اخونا ابو رشيد. والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا ربي. الله يبارك فيك. وتحية إجلال للشيخ أحمد الإمامي وعبد الناصر والسيد ميثم، وتحياتي لك. أول شيء أنا حدخل بنقطتين وأطلع، لأنه أريد أسمع أكثر ما أتكلم، لأنه كلامكم كلش رائع يعني، وهواي حقائق استوحب يعني توضحت عندي. أنا في نظري بأنه موضوع فدك موضوع سياسي وليس موضوع ديني ولا أبد. مجرد كانوا يريدون يضعفون تضعيف آل البيت ماديا، هذا من جانب. وأني يعني متيقن من هذا، لأنه من يخالف كلام الرسول لا يعد مسلم، صح ولا غلطان؟ هذا عند السنة والشيعة. الرسول عليه الصلاة والسلام في حياته أهاب أرض فدك إلى مولاتي وأمي وسيدتي فاطمة الزهراء. أهابها إلى أعطاها إياه. زين، من يحق من أي مسلم أن يخالف أمر الرسول؟ يعني أنت تقول أنه وهبها لها، يعني أعطاها هدية. أعطاها إياه، سواء هدية هي من حق الرسول، أعطاها إياه. فمن يعطيه إياه في حياته ما ممكن أن تؤخذ منها. حسنت. هذا هو يعني الرسول أعطاه إياه. كيف يجي مسلم سواء كان أبو بكر ولا عمر ولا أي شخص أن يأخذ الأرض من سيدتنا فاطمة؟ بارك الله فيك، جزاك الله خير. يعني مو منصب. يعني هسه أنا عندي بنية أريد أعطيها السيارة ما من عندي، أعطيها سيارة في حياتي. من أتوفى السيارة اللي اعطيتها لبنتي ما تنحسب من ضمن الإرثة، لأنه أنا اعطيت إياه في حياتي. طيب ليش ما تقتحم العقبة؟ ما تقول لي. الموضوع، أنا آسف للإطالة، تفضل. الموضوع كانوا تضعيف آل البيت ماديا، وحصارهم على مود يعني أنا متأكد من هاي في داخلي تضعيفهم ماديا على مود يرضخون لما صار في سقيفة بني سعد. شكرا لك أخونا، وأسأل الله أن ينير قلبك، وإن شاء الله تتصل بينا يوم وتفرحنا. اي والله ان شاء الله الله يوفقك. اقتربت يا الله. الله يبشرك بالخير. يا الله بشراك يا رب العالمين. احسنت، بارك الله فيك. طيب